السلام عليكم. كنا هاد لا فيديو غادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لا كوريكسيون تاع الدوفوار سيرفيي نيميرو 2 بوغ لي بروميير باك سيونس اكسبيرمونطال، وحتى لي بروميير باك سيونس ما تيقدروا يحاولوا يخدموا هادشي. دونك في الدوفوار سيرفيي فيه 3 تاع لي زيكزيرسيس. هو ليكزيرسيس 1 فيه الباري سونتر دو لو بلان، ليكزيرسيس 2 اي ليكزيرسيس 3. دابا غنحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 1 من هاد الدوفوار سيرفيي نيميرو 2. مزيان، ليكزيرسيس هو هذا. قالوا لنا في ليكزيرسيس اون كونسيدير ان تريونغل ا بي سي اي جي ان بوان تيل كو بي جي تيغال ا 2 لو فيكتور بي سي، وعطاونا جي هو الباري سونتر دي بوان بونديري ا 1 بي موان 1 اي سي 2. في لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا مونطري كو جي اي لو باري سونتر دو بي موان 1 اي سي 2. مزيان، دونك باش نمونطري بان جي هو الباري سونتر غنرجع ليكزيرسيس وغنشوف شي ايغاليتي ولا شي علاقه، شي غولاسيون فيها الجهيات. بي جي كتساوي 2 بي سي. دونك من هنا غنحاول نقلب على لا ديفينيسيون تاع الباري سونتر. مزيان، اون بي جي لو فيكتور بي جي يتيغال à شنو؟ يتيغال à 2 لو فيكتور بي سي اي سولمون. مزيان، دونك باش نقول بان جي هو الباري سونتر خص تكون جي هي اللي كتعاود في هاد لي فيكتور بجوج. راه كاينه هنا جي ولكن ما كاينينش هنا. ولكن اول حاجه بعدا في لا ديفينيسيون تاع الباري سونتر في هادوك لي مومبر تاع ديك ليغاليتي في المومبر الثاني خص تكون فيه الفيكتور نول. دونك اول حاجه هادشي غنرجعوا لهنا. ولكن هنا باقي ما كاينش داك الباري سونتر اللي هو جي. دونك غادي ندخل هنا جي اون اوتيليزون لا غولاسيون دوشال. دونك عطاتينا موان 2، ضروري خصك دير هاد لي بارونتيز هي بي جي بلس جي سي اي سولمون. دونك عطاتينا بي جي موان 2 بي جي موان 2 GC égale à le vecteur nul. C et seulement C. BG moins 2 BG, il y a moins BG. Moins 2 GC égale à le vecteur nul. C et seulement C. باش نقول راه جي هو الباري سونتر خص يكون جي كيتعاود في هاد لي فيكتور بجوج في ليكستريميتي ولا في لوروجين. دابا هنا راه كاين في ليكستريميتي وهنا راه كاين في لوروجين تاع الفيكتور جي سي. مزيان، دابا واش غنختار نرجع هاد الجي في لوريجين بجوج ولا في ليكستريميتي بجوج؟ شوفوا معايا شنو هو الكوفيسيون تاع بي. الكوفيسيون تاع بي هو موان 1. راه اصلا عندي موان 1. دونك اش غندير؟ خصني هنايا نحاول نخلي الجي في ليكستريميتي في لي فيكتور بجوج، وهنايا موان جي سي راه هي سي جي. دونك عطاتينا بلس 2 سي جي ايكال لو فيكتور نول. دونك d'après la définition تاع الباري سونتر دو دو بوان غنقول بان جي اي لو باري سونتر تاع لي بوان بي دو كوفيسيون موان 1 اي دو بوان سي دو كوفيسيون بلس 2. داكشي اللي قالوا لي نمونطري. قالوا لنا في لا كيسيون بوي كونستروير لو بوان جي. بغينا نكونسترويو لو بوان جي. باش نكونستروي البوان جي نقدر نستعمل هادي، نقدر نستعمل هاد ليغاليتي اللي عطاونا. هاد ليغاليتي اللي عطاونا نقدر نستعملها، اولا نفترضوا ما عطاوناش هاديك. اشنو غادي دير؟ غترجع للكور نحاولوا نستعملوا هادي. اختار شي بوان من هادو اللي عندك هنايا. نختار في المثال بي. دابا غنستعمل ديك العلاقه اللي وريتكم دابا. دونك بي الباري سونتر يتيغال شنو؟ كنحط هنا لا سوم تاع لي بوا اللي هي 2 بلس موان 1 اللي هي 2 موان 1 اللي هي 1، وكندير هنا كنحتفظ بهذا البوان بي وكندير هنا البوان الاخرى. وهنا شنو كنحط؟ كنحط البوا تاع البوان سي اللي هو 2.
مزيان. واشنو درت دابا؟ هاني رجعت لهاديك اللي عطاوني في ليكزيرسيس، وهادي راه هي 2 بي سي. انا قلت لك كيفاش غادي تكونستروي الباريسوندر الا ما عطاوكش في المثال هذا. شنو غادي دير؟ غادي تمشي تستعمل هادي كنستعملوها ملي نبغيو نكونسترويو الباريسوندر. دابا ملي غتطبق هادي، دابا عندنا الباريسوندر بحال هاد البوين هو جي، وغتاخد وحده من هادو. علاش ما خدينا لان عندي تمايا هو الباريسوندر تاع بي، هنايا عندي الباريسوندر تاع بي سي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نرجع ليكزيرسيس. دوكا شنو غندير هنا؟ نحاول نكونستروي واحد التريونغل. quelconque شنو عندنا تما؟ عندنا حنا بي جي ايكال 2 بي سي. دونك ها هي بي سي وها هي 2 بي سي. دونك هادي من هنا حتى لهنا هادي هي بي سي، هادي هي الفيكتور بي سي، ومن هنا حتى لهنا هاديك هي 2 بي سي، وعندنا بي جي كتساوي 2 بي. دونك جي غادي تكون هنا، دونك لو بوين جي هادي هي بلاصتها. غنستعمل دابا ديك العلاقه اللي وريتكم قبيله. غنستعمل هاد. دابا غنمشي نطبق هاد العلاقه على هادشي اللي عندي دابا انا هنا. دوكا تعطينا الباريسونتر اللي هو ك، كندير واحد الكوسيون كنحط هنا لا سوم تاع هادو، دونك 2 بلس 1 اللي هي 3. واش كنحط هنا؟ كنحط هنا ونحط البوان الاخرى اللي هي سي، وكنحط هنا الكوفيسيون تاع سي اللي هو 2. دونك هادي كتخليني نكونستروي البوان ك. مزيان. دوك هنا باش نكونستروي البوان ك غادي نمشي للفيكتور سي، غنديفيزيها على 3 وغادي ناخد 2. دونك سي هي هادي هي الفيكتور سي. دابا هاد سي بغيت نديفيزيها على 3، هاد سي بغيت نديفيزيها على 3. شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نكونستروي واحد دومي دروات هنايا. مزيان. ونحاول نديفيزي على 3. نحاول لي ديك البوان الاخرانيه مع السي. الهدف تاعي هو نديفيزي سيغمون سي على 3. ولكن ردوا معايا البال، ملي غنديفيزي على 3 غادي ناخذ 2 من جهه دونك غنمشي لهاد البوان الثانيه. علاش ما مشيتش الاولى؟ لان عندي هنا 2 اسي. دونك غنديفيزي على 3 وغناخذ السيغمون. ملي غنديفيزيها على 3 غناخذ الثانيه من جهه دونك غنمشي للثانيه. انا ديفيزيت هادي على 3، غنمشي ناخذ الثانيه من جهه دونك غنمشي لهاد البوان وغندير ليها لا بروجيكسيون على دروات اسي اون باراليل مع هذا. دونك اش غندير؟ غادي نكونستروي واحد الباراليلوغرام. اش كونسترويت دابا؟ كونسترويت واحد لا دروات باراليل مع هذا، ويكون باس من ويكون كيتقاطع مع اسي. دابا هاد البوين هاديك هي شنو درت تمايا؟ ديفيزيت اسي على 3. هاد الاخرى ملي غندير لا بروجيكسيون غتخرج في شي بلاصه هنايا، ولكن ما كتهمنيش هذيك بالضبط، غتخرج في شي بلاصه هنايا. ملي غندير لا بروجيكسيون تاع هادي على اسي اون باراليل مع هاد لا دروات هذا، هادي ما كتهمنيش.
مزيان. دابا شنو هي هاد الفيكتور هادي منين حتى لهنا؟ هادي هي 2 sur 3 اس، هي 2 sur 3 اس. دونك فين غادي تكون البوان كا؟ غادي تكون هنا، حيت دابا اكا كتساوي 2 sur 3 اس. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. مزيان. نمشي معكم دابا لا كيسيون 3. La question 3 قالوا لنا montre que G est le milieu du segment AG. شنو خصني نمونطري؟ باش نقول راه G هو الميليو تاع AG بالباري سونتر، خصني نمونطري بأن G هو الباري سونتر تاع A ألفا G ألفا تيل كو داك الألفا est un réel non nul. مزيان. دوكا نحاول دابا نمونطري هادشي. عندنا في لي دوني بان جي هو الباري سونتر تاع A1 B موان 1 و C2. إلا لاحظتوا البال دابا بغيت ندوز من الباري سونتر تاع 3 بوان للباري سونتر تاع 2 بوان. دونك من هنا غتجيك ليديا بانك غادي ابليكي ديك لاسوسياتيفيتي تاع الباري سونتر، لا بروبريتي تاع لاسوسياتيفيتي. مزيان. ولكن شنو هي البوان اللي دخلنا هنا؟ هي جي، وعندنا جي هي الباري سونتر تاع شنو؟ تاع بي موان 1 و سي 2. نمشي معكم لا بروبوزيسيون تاع الباري تاع لاسوسياتيفيتي. مزيان. هي هاد لا بروبوزيسيون اش كتقول لي؟ كتقول لي بان هاد جوج تاع لي بوين نقدر نعوضهم بالباري سونتر تاعهم، وشنو غنعطيه؟ لا سوم تاع لي بوا ولا تاع لي كوفيسيون. دونك غادي نابليكي دابا ديك لاسوسياتيفيتي تاع الباري سونتر. دونك غنقول هنا دونك دابري لاسوسياتيفيتي دو باري سونتر on trouve que دونك جي غادي يبقى هو الباري سونتر تاع شنو؟ هاد البوان ا غادي نخليها مزيان، وهاد لي بوان هاد لي بوان بجوج باش غادي نعوضهم بالباري سونتر تاعهم. ولكن نرد البال خص يكون عندي هنا ميم كوفيسيون موان 1 موان 1 2 2. دونك غادي نعوض هاد جوج تاع لي بوان بالباري سونتر تاعهم. وشنو هو الكوفيسيون اللي غنعطيه؟ هو لا سوم. دونك موان 1 بلس 2 راه هي 1. ما درت والو غير ابليكي ديك لا بروبوزيسيون. وقف الفيديو وحاول تقرا ديك لا بروبوزيسيون شوف شنو كتقول لنا. دونك دابا شنو لقيت بان جي هو الباري سونتر تاع ا. دابا لقيت داك الالفا هو واحد، لقيت داك الالفا هو واحد، وواحد راهي تنغير نون نول. دونك انا مونطريت هادشي. دونك راه جي هو الميليو تاع ا جي. دونك جي اي لو ميليو du segment AG. مزيان. نمشي لا كيسيون بي. لا كيسيون بي قالوا لنا مونطري كو لي دروات AG و بي كار سون 50 اون بوين جي. شنو مونطرينا d'après la question A? On a G et le milieu du segment AG. Alors, donc puisque G هو le milieu تاع AG, donc le point J راها appartient à la droite AG.
الا كانت ابارتيال للسيغمون دونك ابارتيال لا دروات. ردوا البال، عندي غير لامبليكاسيون، عندي غير الوغ. مزيان. دابا شنو خصني نزيد نمونطري؟ باش نمونطري بان هاد لي دروات راه 150 اون جي، خصني نمونطري بان جي ابارتيال لا دروات بك، ابارتيال لا دروات بك. دوكا شنو غندير؟ غنمشي عاوتاني لديك جي هي الباري سونتر تاع هاد لي 3 بوين، عوض ما نخدم هنا بالجي غادي نابليكي لاسوسياتيفيتي على جي وكا. مزيان. اون عندنا في لي دوني بان جي هو الباري سونتر تاع شنو؟ تاع ا 1 بي موان 1 و سي 2. مزيان. وشنو هو الكا؟ عندنا الكا في ليكزيرسيس هو الباري سونتر تاع ا 1 سي 2. دونك جي غيبقى هو الباري سونتر تاع شنو؟ دونك هاد لي بوين ا و سي ردوا البال، عندي هنا ا 1 سي 2. دونك غادي نحتفظ بالبوين بي، هاد البوين بي هادي غادي نحتفظ بها، وهاد ا واحد و سي جوج غادي نعوضهم باش بالباري سونتر تاعهم اللي هو كا. واش غنعطيه لا سوم تاع لي كوفيسيون 1 بلس 2 هي 3. مزيان. دونك ملي كيكون عندي الباري سونتر تاع دو بوين، دونك داك الباري سونتر راه ديما غيكون ابارتيال لا دروات بك. مزيان. ملي كيكون هاد البوين هادي هي الباري سونتر، كيفاش كيكونوا دوك لي 3 بوين؟ كيكونوا اليني. معنى اخر نقدر نقول بان جي راه ابارتيال بك. فوقاش كيكونوا اليني؟ ملي كيكون عندي واحد البوين الباري سونتر تاع دو بوين، ماشي 3 بوين، لا غير دو بوين. عندي جي هي الباري سونتر تاع دو بوين، دونك هاد جي او بي او كا غادي يكونوا اليني. بمعنى اخر جي غادي تكون ابارتيال لبيكا. مزيان. دونك عندي دابا جي ابارتيال ا جي، وعندنا جي ابارتيال لبيكا. مزيان. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان هادوك لي دروات ا جي و بيكا راه 150 في البوين جي. دونك ا جي et بك 150 اون بوين جي. مزيان. نمشي معاكم دابا لا كيسيون 4. La question 4, elle nous a montré que K est le centre de gravité du triangle ABG. Montrons que K est le centre de gravité du triangle ABG. C'est-à-dire, اشنو هي لا ديفينيسيون تاع السونتر دو غرافيتي؟ اشنو خصنا نمونطريو؟ خصنا نمونطريو بان كا الفيكتور كا بلس كا بي بلس كا جي يتيغال للفيكتور نول. باش نمونطري بان كا هو السونتر دو غرافيتي، هذاك السونتر دو غرافيتي كنبدا به في لي فيكتور كاملين هو لوريجين ولا هو ليكستريميتي، ماشي مره لوريجين مره ليكستريميتي. الا بغيتي تبدا تقلب خصك تبدا تخرج دوك لي مو. مزيان. نقدر ندير ا كا بي كا جي كا لا سوميت كلشي تيغال لو فيكتور. مزيان. دونك باش نقول راني جاوبت على هاد لا كيسيون خصني نمونطري هاد ليغاليتي هادي خصني نمونطريها. مزيان. لاحظوا معايا شنو عندنا في لي دوني. عندنا في لي دوني بان
اشنا هي الكا؟ هي الباري سونتر تاع ا واحد سي جوج في لا كيسيون 2. قلنا الكا هو الباري سونتر تاع شنو؟ تاع ا 1 سي 2. مزيان. وشنا هي جي؟ البوان جي هي الباري سونتر تاع شنو؟ تاع بي موان زا سي 2. هادشي كامل عندنا في ليكزيرسيس. تبعوا معايا دابا شنو غندير. غادي نمشي ندير لا ديفينيسيون تاع هادي. شنو هي لا ديفينيسيون تاع هادي؟ دونك كا واحد كا بلس 2 كا سي إيكال لو فيكتور نول. اي هاد لما هادي كنقصد بها اي. دونك موان جي بي بلس 2 جي سي إيكال لو فيكتور نول. ما درت والو. هنا درت الباري سونتر، هنا درت لا ديفينيسيون تاع الباري سونتر ها هو، ودرت لا ديفينيسيون تاع هادي بلي فيكتور. مزيان. الوغ لاحظوا معايا دابا اش غندير. هادو بجوجهم كيساوي فيكتور نول. دونك كي دايرين هاد ليغاليتي بجوج، هاد الكونتيتي مع هاد بويسكو كيساوي ميم كونتيتي هنايا، دونك بجوجهم غادي يكونوا متساويين. دونك كا ا بلس 2 كا سي، دونك هادي كتساوي هادي، ها هي موان جي بي بلس 2 جي سي. وهنايا باش ندير لا ريبونس تاع هاد لا كيسيون راه ما كايناش ميثود وحده، تقدر انت تلقى تبان لك شي ميثود وحده اخرى. الوغ هادشي كامل غنجيبو لينا. دوكا تعطينا كا ا بلس 2 كا سي، هادي ملي غتمشي للجهه تولي بلس جي بي موان 2 جي سي. هادشي كامل كيساوي الفيكتور نول. علاش رجعت كلشي لهنا؟ باش تبان لي هاد الفيكتور نول هادي. دابا خصني نلقى هادشي. مزيان. شنو خصني دابا باش نلقى هادي؟ كا ا ها هي. شنو خصني هنا؟ كا بي. شنو غندير؟ غنمشي هنا وغندخل كا. الوغ غنستعمل دابا شا. دونك كا ا بلس 2 كا سي بلس جي بي موان 2 هاديك الجي سي غادي ندخل كا. علاش كا؟ باش ملي ندخل كا باش نلقى كا جي. دابا ملي غندخل هنا كا غادي نلقى جي كا، ومن هنا غادي نجبد كا جي. دونك عطينا موان 2 جي كا بلس كا سي. هادشي كامل تيكالا لو فيكتور نول. شنو غندير عاوتاني هنايا؟ خصني هنا عاوتاني ندخل كا باش نلقى كا بي. باش نلقى هادي خصني ندخل هنا كا. دونك دابري شال عاوتاني غتعطينا هي جي كا بلس كا بي، وعاد غادي نديفلوبي ديك موان 2. دونك موان 2 جي كا موان 2 كا سي إيكال لو فيكتور نول. الوغ اول حاجه اش كتلاحظوا غتمشي لي هاد الكونتيتي مع هادي، حيت هنا كاينه بلس 2 هنا موان 2. مزيان. كا ا ها هي بلس كا بي ها هي. هاد كا بي هادي. دابا عندي هنا جي كا وعندي هنا موان 2 جي كا، هي موان جي كا. هادشي كامل تيكرا لو فيكتور نول. الوغ دونك كا ا بلس كا بي، هنايا ملي غنقلب هادي موان جي كا راه هي بلس كا جي إيكال لو فيكتور نول. دونك هاني مونطريت هادي ها هي. دونك غنقول هنايا الوغ ولا دونك لو بوان كا شنو هو؟
et le centre de gravité du triangle ABG. مازال نتمنى يكون واضح ومفهوم. دابا غنمشي معكم لا كيسيون 5. لا كيسيون 5 عطاونا واحد لونسومبل تما سميتها سي. شنو هي ديك السي؟ هي لونسومبل تاع دي بوين ام اللي كيفيريفيو ديك لا نورم يتيكال داك لا نورم الاخر. اشنو هي ديك السي؟ شنو جمعنا فيها؟ جمعنا فيها لونسومبل كاع دوك لي بوين ام اللي كيفيريفيو هاد ليغاليتي هادي. مزيان نمشيو لا كيسيون ا. قالوا لنا في ا نمونطريو بان ديك لونسومبل تاع دوك لي بوين ام اللي كيفيريفيو ديك ليغاليتي ما هي الا سيركل دو سونتر كا اي دو غايون 2 sur 3 اس. مزيان اول حاجه اشنو مونطرينا في لا كيسيون 4 اون اشنو هو الكا؟ هو السونتر دو غرافيتي du triangle ABG. Donc فوقاش كيكون شي بوين هو السونتر دو غرافيتي تاع شي 3 بوين ولا تاع شي تريونغل. نقدروا هاد العباره هادي نعبروا عليها بالباري سونتر. دونك هذاك السونتر دو غرافيتي غيولي هو الباري سونتر تاع شنو؟ تاع هاد لي بوين هادو. غتختار ليهم غادي تعطيهم ميم كويفيسيون، غير خص يكون داك الكويفيسيون نون نول. اش غندير هنا؟ غنعطيهم كلهم واحد. ماشي هنا عندي دونك نورمالمون هنا راه عندي ليكيفالونس. من هذه نقدر عاوتاني نرجع للسونتر دو غرافيتي. مزيان دونك غنمشي لدابا هاد كا هو الباري سونتر غادي نابليكي عليه la propriété caractéristique. هي هادي غادي نابليكي عليه هادي. دابا عندي الفا وبيتا وغاما كلهم هما واحد. دونك غتعطينا واحد ام كا اللي هي ان، لا ماشي ام كا، واحد ام ا زائد واحد ام بي بلا ما نكتب ديك واحد زائد ام جي غيكون كيساوي واحد زائد واحد زائد واحد اللي هي 3 اشنو ام الباري سونتر. تمايا في ديك لا بروبريتي عندي ولا في هاد لا بروبوزيسيون عندي الباري سونتر هو البوين جي. هنايا عندي الباري سونتر هو البوين كا. واش كنحط هنايا لي كويفيسيون واحد واحد واحد. هذيك الفا وبيتا وغاما في هذه الحاله عندي هما لي 1. مزيان نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دونك هنا لقيت ديك ام ا بلس ام بي بلس ام جي. هنا لقيت هذه. دونك ولا الور غنمشي دابا نقلب على شنو هما لي بوين اللي كيفيريفيو هادشي هاد ليغاليتي هادي. الور شنو لا نورم تاع ام ا بلس ام بي بلس ام جي يتيغال لا نورم تاع شنو تاع 2 ام سي موان 2 ام ا. غنمشي بليكيفالونس هنايا. هاد ام ا بلس راه هي اللي لقيت هنا هي 3 ام كا. لا نورم هنا ردوا البال غنمشي ندخل هنا سي. هنايا هادي ما يمكنش نطبق عليها لا بروبريتي كاركتيرستيك. علاش؟ ديما ملي يكون عندك شي اسون بحال هكا شي لاسون بحال هكا اشنو غادي دير؟ غتشوف اول حاجه هذيك البوين ام تقول راه واش نقدر هادي نطبق عليها لا بروبريتي كاركتيرستيك كيما درت هنا. منين جبت هادي؟ راه جبتها من لا بروبريتي كاركتيرستيك.
دابا هادي واش ممكن نطبق على لا بروبريتي كاركتيرستيك؟ اول حاجه اش غتلاحظ هنا ام كاينه في لوريجين، كاينه في لوريجين مزيان. هنا شنو هو الكوفيسيون؟ هو 2. وهنا شنو هو الكوفيسيون؟ هو موان 2. دونك لا سوم تاع 2 موان 2 هي 0. دونك هنايا راه ما كاينش الباريسوندر، دونك ما غاديش تطبق لا بروبريتي كاركتيرستيك. شنو غادي دير؟ غتمشي تدخل هنا، يا غتدخل هنا ا ولا غتدخل هنا سي، شوف اللي يعجبك. مزيان. اشنو غندير انا؟ غندخل نمشي ندخل هنا ا. دونك عطاتنا جوج ام ا، ردوا البال واخا نمشي غير بشويه، ام ا بلس ا سي. مشيت هاديك لي ام سي طبقت عليها شار. دونك عطاتنا جوج ام ا مع ناقص جوج ام ا غتمشي، دونك غتبقى لنا هي جوج اس. مزيان. ديما ملي يكون عندك شي كوفيسيون هنا ام كا، شنو هو هاد لا نورم؟ شنو كيساوي؟ لا فالور ابسولو تاع داك لو نومبر فوا شنو؟ فوا لا نورم تاع ام كا اللي هي لا ديستونس ام كا ايكال لا فالور ابسولو تاع داك الكوفيسيون. علاش كندير هنا لا فالور ابسولو؟ حيت يقدر يخرج لك نيجاتيف، تقدر انت تخرج ديك الموان، لا راه خصك دير لي لا فالور ابسولو. داكشي علاش كندير معكم دابا الحاله العامه، باش الا خرجت لك موان من بعد راه غادي طيرها مع ديك لا فالور ابسولو، ما غاديش تبقى. فوا لا نورم تاع اسي، لا نورم تاع اسي راه هي لا ديستونس اس. مزيان. دونك عطاتينا هنا ام كا، دونك لا فالور ابسولو تاع 2 راه هي 2، لا فالور ابسولو تاع 3 راه هي 3، غتمشي لينا غتولي سور 3 اس. دابا شنو هي ديك السي؟ هاد السي هادي علاش بالضبط تما في ليكزيرسيس سميناها السي؟ حيت في الاخر غادي نلقاوها راه سيركل. مزيان. نرجعوا لهنا نحاولوا نحللوا هادشي. دابا حنا اش كنقلبوا على لي بوين ام اللي كيبعدوا على الكا ديما بميم ديستونس اللي هي هادي نقدر نسميها اغ. علاش اغ؟ لان غتكون كتمثل هي لو غايون. ناخذ الكا هنايا. دابا اشنو هما كاع لي بوين اللي كيبعدوا على كا بميم ديستونس هي ار. دونك الا اعتبرت هذه هي ار تقدر تكون هاد البوين هادي. واش كاينه غير هادي؟ تقدر تكون هادي. الا خديت عاوتاني هاد الاغ هي هادي نيت، دونك تقدر تكون ام هنا وتقدر تكون ام هنا وتقدر تكون هنا. الا خديت عاوتاني هذه هي وتقدر تكون هنا. دونك ملي غادي تلقاش غتلقى اشنو هما كاع لي بوين اللي كيبعدوا على البوين كا بميم ديستونس اللي هي ار. دونك راه غنلقاوها هي سيركل. دونك اش نكتب هنايا؟ غنكتب هنا دونك هذيك لونسومبل سي ما هي الا غنكتب ايتان سيركل دو سونتر كا اي دو غايون هاد ار هادي اللي هي 2 سور 3 اس. شنو غتكتب هنا؟ اسمحوا لي انا ما كايناش فيكتور، لا ديسونس اس. مزيان. في لا كيسيون بي قالوا لنا مونطري كو ا ابارتيان او سيركل سي. دونك باش نمونطري بان ا ابارتيان للسيركل سي خصني نلقى بان اكا شنو خصني نلقى؟ خصني نلقى بان اكا لا ديستونس اكا كتساوي شنو؟ كتبعد من اخر. خصني نلقى بان ديك البوان ا راه كتبعد على الكا بلو غايون اللي هو 2 سور 3 اس. اذا لقيت هذه صافي راه غنقول بان البوان ا راه كتبعد على ولا راها ابارتي لهاد السيركل هادي. باش نقول راه كاينه في هاد السيركل خصني نلقى بان اكا، حيت تقدر تكون الى سيبوزيت راه كاينه هنا، خصني نفيريفي بان اكا كتساوي لو غايون اللي هو 2 سور 3 اس. دابا خصني نلقى هادي، ملي غنلقى هادي غنقول راني جاوبت. قلنا لاحظوا معايا هادي فايت لقيت هادي ياك. دونك عندي هادو جوج متساويين، دونك لا ندخل لا نورم هنا ولا نورم هنا. دونك قلنا اكا كتساوي 2 سور 3 اس. هنا عندي لي فيكتور. مزيان. هادي منين جبتها من لا كيسيون دو فاش بغيت نكونستروي لي بوين كا. الوغ غندخل لا نورم هنا ولا نورم هنا. عندي جوج تاع لي فيكتور متساويين، دونك لا نورم تاعهم غيكون متساوي. دونك لا نورم تاع اكا هي لا ديستونس اكا،
لا فالور ابسولو تاع 2 sur 3 هي 2 sur 3 فوا لا نورم تاع اس اللي هي لا ديسونس اس. دونك هنا مونطريت هادي. دونك البوان سي ولا دونك لو بوان ا راها ابارتيان لونسومبل سي اللي هي سيركل دو سونتر كا اي دو غايون 2 sur 3 اس. مزيان نمشي معكم لا كيسيون 6. لا كيسيون 6 قالوا لنا سوا اي لو ميليو دو سيغمون ا سي اي او لو باري سونتر تاع ا 1. هنا تقدر ما تبانش لكم هذه راها سي 3 سي دو كوفيسيون 3. مزيان لا كيسيون هي مونطري كو او اي لو ميليو دو سيغمون اي سي. دونك هنايا غنحاول نستعمل لي بروبريتي تاع الباري سونتر. اون ا اي شنو هو لو بوين اي اي لو ميليو دو سيغمون شنو ا سي. دونك نقدر نقول بان اي هو الباري سونتر. غناخذ هاد لي بوين هادو وغادي نعطيهم ميم كويفيسيون. غنعطيهم ميم كويفيسيون. الكويفيسيون اللي غادي يخرج لنا التبرين في هاد الحاله هو 1 علاش؟ لان هنا رديتو البال شنو هو الكويفيسيون تاع ا هو 1. دونك غناخذ هنا 1 هنايا ملي كيكون شي بوين هي المليون تاع شي سيغمون. دونك ديك البوين غتكون كتمثل هي الباري سونتر. غير هنا خصك تعطيهم ميم كويفيسيون. غناخذ في هاد الحاله 1. مزيان نخليو دابا هادي. اشنو عندي في لي دون؟ عندي بان او شنو هي او؟ هي الباري سونتر تاع شنو؟ تاع ا 1 سي 3. مزيان واحد الملاحظه عافاكم. دابا ملي غيكون عندي في المثال جي هو الباري سونتر تاع ا 2 و سي ولا ندير هنا بي. هنا ندير بي 4. شنو لا ديفينيسيون تاع هادي؟ هي 2 ا جي بلس 4 بي جي كتساوي فيكتور نول. ياك ردوا معايا البال هاد ا جي نقدر نفرقها. نقدر ندير في المثال هي ا جي بلس ا جي. نقدر ندير هاد 4 نفرقها. ندير في المثال 2 ندير في المثال 2 ولا ندير 3 1. دونك عطينا بي جي بلس 3 بي جي. دونك من هاد الباري سونتر تاع دو بوان نقدر نقول بان جي هو الباري سونتر تاع شنو؟ تاع ا 1. شنو هو الكوفيسيون؟ هو 1. وشنو هو الكوفيسيون؟ هو 1 نيت. وغندير هنا بي 1 و بي 3. اشنو درت هنايا؟ هنايا اعتبرت هاد الا هادي بحال شي جسم. هذاك الجسم نقدروا نفرقوه ونحتفظوا ليه بنفس السميه. غير الجسم في المثل كانت فيه 2 كيلو غتولي كيلو. هذا اللي فيه 4 كيلو نقدر نفرقوه. هذاك الجسم اللي فيه 4 كيلو نقدر نقسمه كيلو و 3 كيلو. مزيان بمعنى اخر نقدر ندرز من باري سونتر تاع 2 بوان في المثال باري سونتر تاع 4 بوان. وهاد بي هادي نقدر نفرقها عاوتاني. هاد الا هادي نقدر نديرها ان دومي. دونك نقدر نبدا نلعب هادشي. دابا كيفاش غادي نلعب هنا؟ لاحظوا معايا هنايا عندي سي 1. دونك ديك سي 3 غادي نفرقها. هي سي 1 سي 2. ما درت والو غير داك الجسم سي داك لوكور سي اللي كانت فيه 3 كيلو في المثال فرقته. ها هي 1 كيلو وها هي 2 كيلو. دونك هذاك الشيء راه يبقى صحيح. مزيان ما درت والو غير ابليكيت هادشي اللي قلت لكم هنا. مزيان لاحظوا معايا شنو هو الباري سونتر تاع ا1 سي 1 هو اي. دونك غادي نمشي نابليكي لاسوسياتيفيتي. غادي نابليكي لاسوسياتيفيتي تاع الباري سونتر. هاد الور هادي ما فيه لي كتب ديك دابري لا بروبري دابري لاسوسياتيفيتي دو باري سونتر. غنقول غنلقى بان او هو الباري سونتر. غادي نعوض هذا او سي. ردوا البال هنا خص يكون عندي هنا ميم بوان وميم بوان. عندي هنا ماشي ميم بوان. هاد لو بوان اللي كاين هنا ولا خص يكون هنا واللي كاين هنا ولا. في هذه الحاله عندي كلشي هو واحد. مزيان دونك غنعوض هذا او سي باش بالباري سونتر تاعهم اللي هو اي. وغنعطيها شنو هو لاماس اللي غنعطيه؟ هو لا سوم تاع لي بوان. دونك عطينا 1 بلس 1 اللي هي 2. والبوان سي ديك سي 2 غنخليها.
لاحظوا معايا شنو لقيت بان هو الباري سونتر تاع هاد لي بوان، ولكن عندهم هنا ميم بوان 2. دونك ملي كيكون عندي ميم كويفيسيون، دونك اش نقدر نقول؟ هاد البوان نقدر نعطيها بزاف تاع التسميات. نقدر نقول راه هي هادي نيت، نقراها راه هي الباري سونتر تاع اي 2 سي 2. نقدر نقول بان هي الميليو تاع السيغمون سي، ونقدر نقول بان راه هي السونتر دو غرافيتي تاع اي سي. في هاد الحاله غادي نقول غير الميليو، حيت قالوا لي في لا كيسيون هو الميليو. دونك شنو هو لو ميليو؟ علاش غنقول الميليو؟ لان لقيت بان عندهم 2 ولكن كون كانت هنا 2 هنا في المثال 3 راه لا ما غيكون باري سونتر، ولكن ماشي هو السونتر دو غرافيتي ولا هو الميليو. ما غاديش نقول راه هو الميليو. فوقاش كيكون الباري سونتر هو الميليو؟ ملي دوك لي بوا كيكون عندهم ميم كوفيسيون. في هذه الحاله لقيت 2 اللي لقيت في هذه لا كيسيون هذه. اي لو ميليو دو سيغمون اشنو؟ اس، حيت لقيت هنا اس ولا سي بحال. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. بالنسبه لهاد الدوفوار هذا اللي بغاه بي دي اف، اللي بغى هاد الدوفوار هذا بي دي اف غادي يلقاه في لي كومونتير، ولا يشوف هاد النمره هادي، يشوف هاد النيميرو واتساب، وغادي نصيفط ليه هاد الدوفوار هذا بي دي اف. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 2 وليكزيرسيس 3. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.